اثنين اصدقاء قالوا ملينا اليوم خلينا نسهر. ما اوصيكم يعني. إيه، ساعدوني انتم، ساعدوني حتى دام الضحك. واحد منهم اسمه خلف، قالوا الليلة ضروري نسهر ونغير، فاخذوا لهم خيمة وقعدوا على البحر. وحدهم. وحدهم فارغة. حلو. الليل كله وحدهم، بالليل طفوا، واحد منهم هذا خلف طلع جقاره. راد جداحه ماكو. زين. باوع صاحبه قال له معود جداحه، قال له هسه اشوف لك منا منا، افتر طلع من باب الخيمة منا، افتر رجع من الباب الثاني لقى خلف بيده جقاره. قال له ماكو جداحه، قال له انتظر انتظر هسه راح يجيبون لنا. عباله غريب مو ابو طيبة اضحك. زين زين. اي خلاص احنا اول واحد. ابطال والله ابطال. إيه، لا حلوين حلوين يمك يمك هسه. يا ابو حلاق. اي. عنده ابنه يريد يدربه على الحلاقة، بس ابنه هو ان شاء الله برضه الله كل شيء ما يفتهم. فقال له جاز ابوه، قال له قوم زين عمك. قال له حجي انا اريدك انت والوليد جاي يتدرب. قال له زين عمك والله ذا غلطت. طبعا تكرمون نزع هاي خلاها هنا ها هناك طقه اخ سويت كان يهف الابنه بالهذا الشحاطه، وقعت بمن؟ بالزبون جاي زين خطيه. حجي صدق لو تشاق انت يا معود. قال له لا خلي ولك كلب ابني هذا اريد يتدرب. قال له حجي كانت تطيح بيه هاي. قال له باوع الغلطة الثانية ها كان يسحب طلقه وخلاه. هذا ظل صافن هيك يباوع لك حجي مروتك. قال له ايش؟ خليه يتعلم. قام يزين مشينا بالمقص، قوموا بتر اذن هذا شو اسمه طقها كلها. كان يقول له جيبها جيبها بالزبل لا اشوف ابوك بالزبل. الليلة راح تنشاف بعد خلاص انسنا. قلت لكم سكتوا هسه، انتوا سكتوا لا كلكم. في حبابين. كلها تسكت يلا. اي اكو اثنين حبابين، اكو اثنين حبابين. حبابين على اعتبار لابس انا بابيون. حبابين يعني شوي وتعالوا لي. شوية. لا تقوم هذا فرش. هذا هي الهي. نطلع سفره عبود زيارة بوحده من الحروب. ما تبدل. بوحده من الحروب عبود زيارة تاثر هو ويا اربعة، فراسا هو شد البدل سوى نفسه اخرس. ذول جو العدو يضربون عبود عب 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 ابوه. العدو استغربوا شنو هذا؟ هذا شنو اخرس وجاي يخدم؟ كتب طار بيطال من الفخاخ من الضرب شنو شغلك؟ طب وهذا عبود اخرس ابا عله عاب اوبا عله. هذول قالوا هذا تشنت يعني بالمقدمة جدي غير جندي ما عله. اجى الضابط كبير وزير الدفاع مال العدو. اعترفوا الولد؟ قالوا له سيدي كلهم اعترفوا بس هذا اخرس. قال له تعال. الله الله. قال له لك هاي السوالف مو علينا. احكي انت شنو شغلك؟ الله. قال لهم خذوه قطعوا ظافيره. قال له سيدي بالعباس خلاص روح ابويا خلاص سيدي خلاص سيدي. لا ده يحكي لي محمد هادي، تحياتنا له ملحن محمد هادي بالسيارة، يقول لي بعراق ستار، برنامج عراق ستار كان احمد نعمه يعني ومحمد هادي كانوا هم اكيد اللي يسوون يعني مقابلات وهيك ولو متاخرة. اي نعم. فيقول بالنهائي مال عراق ستار، يقول قلت له لاحمد نعمه محمد هادي، قال له رجال لا تغني مالي صبرني، يعني بكل مكان تروح يصبرني. زين. فقال له غير عندك غيرها، ها؟ يعني كل مكان تروح تغني صبرني، كل حفلة لازم يصبرني، فعوفه. يقول منو الضيفه مالتنا؟ باسكال، باسكال مشعلاني. فاحمد دا يقرا لها الباسكال، تخيل احمد نعمه دا يقرا الباسكال. فيقول قلت له okay ماشي. فقال لها شوف هسه اغني لك اغنية ما شنو غير شكل. يقول محمد هادي اشوف بالبروفات دا يغني غير اغنية، شو طلع على ال stage يصبرني يصبرني، فهي دا يقرا لها الموضوع. زين باسكال. فقال لها باسكال محمد هادي قال لها شنو عجبتك الاغنية؟ قالت له اي كثير كثير. اي وليش شلون باسكال؟ قال لها يعني شنو انت سامعتها تعرفيها؟ قالت له لا مش انا بي سامعها. قاعد يقرا اي دالي لا بي يحبها. طلعنا اخذنا لنا فره ورجعنا. ها دالي اي دالي وحده وحده ها وحده يا حبابين. اكو فد واحد. زين. اكيد اكو فد واحد شيخ. يطلع كل احد. جمع يعني كل اولاد العشيرة. فقعدهم قال لهم منو اللي يخاف، يعني اللي يخاف من مرته يقوم يوقف. بعد ليش قد لا تنساها. اي فدوى قلبك. فكلهم وقفوا. فواحد ظل قاعد يعني ما خاف. بس اني واقف. إيه. الله. فاجا الله عليه. لساني. اجا عليه قال له، ايش قال قد له وقفت وقتها؟ اجا عليه قال له انت ليش ما وقفت، يعني انت متخاف من مرتك؟ قال له لا، مو اني لما اسمع سيرتها انشل. لا القفشه وين؟ اريد القفشه. القفشه وين؟ قفشه بالموضوع. ام غايب راحت للمقبره. القفشه. القفشه ما يقدر اخذت ابنها وياها. صار بيه معروف. وقف عادل، وقف خلينا نخلص مال. اي بعد ما ها، خلصت القفشه. لا لا انشل، وين ودوه؟ بقى بكره قاعد. بقى مكانه. حلو. اي يا اخويا. إيه، راحت للمقبره ام غايب واخذت ابنها وياها. فاجت على القبر راسا، يا من راح تظل البيت خالي وبعدك انا بالضيم حالي. قال حبوب هذا مو جدي، قرأ الاسم مو جدي. قالت وين ولا؟ راحت للثاني، هاب انت السند وانت التشيه. شنو هي؟ وحزامي من تشتد علي حايب غايب ولونه. قال حبوب هذا مو جدي. قال شنو كبرت تيهت ثاني وين ولا؟ راحت ذاك غايب يما يما. قال حبوب هذا مو جدي. المهم قاعد هم القبر هذا وصاح من هناك الولد، حبوبه هذا جدي. قالت له رش عليه مي خليه ولا حتى العبرة راحت، رش عليه مي. اي تعبر روح. اي اخويا ابو طيب. طلعنا للصيد. إيه. اني وتحياتنا لسمير صبيح وصباح الهلالي. تحياتنا. صيادين صدق مضبوطين يعني. صباح مضبوط. صباح. صباح مضبوط وسمير نفس الشيء. بس ذاك اليوم صندوق يوقع له. خلصنا صندوق تفق. سمير هم صياد، بس ذاك اليوم يوم نحسه يعني مو يومه. خرب بيتي يسوي له هي طبه بس الريش يوقع من عندها. طبعا هذا ياهو اللي ياخذوه وياهم يقول اليوم نحسي. هذا الفيلم هذا والله ياهو اللي يتشافون لا صيادين ولا هم. قال اليوم نحسس ما نضحك. المهم كلهم اللي جو هناك قالوا نحسي. طبه بس اكو نوبات توقع الطلقة بس بريش يسمونها بالريش ماكو يطاير منها الريش. فصباح تدري بي قال له ها شو رحت وجيت لنا ماكو؟ قال له لا ضربتها ما شفت الريش؟ قال له شاب تدري عمرك جاي نصيد مخاد احنا. جاي نصيد مخاد نريد الطيرة. بيومها تاخروا على التمرين. كانوا يصيدون. قالوا احنا الساعة بالوحدة، تتذكرها الساعة بالوحدة موجودين بالمسرح. صارت الوحدة ماكو، الظهر الثنتين ماكو، الثلاثة ماكو. طبعا قوة سوى التمرين بالوحدة، نريد لنا فد ساعة زيادة، يعني هو التمرين 9 الثلاثة اجوا لك طبعا تعبانين. فصباح يريد يلزقها للسالفه مال التاخير مال هذه، السلام عليكم عذرا احنا تاخرنا ما شنو. استاذ من الطالع كان؟ عددهم لازم. اي انت لؤي يعني لؤي صباح. هو لؤي احمد وابو طيبة وصباح، يعني ماكو تمرين ماكو تمرين. فصباح هذه يلزقها للسالفه، عود يسوي له فد خدمة انسانيه. قال باكر نروح ناخذ هالمجموعة ونطلع للصيد، اكيد بالنهار اكو تمرين ما نقدر، فراح نطلع بالليل نسهر وسهرتكم كلها علي والصبح نصيد. قلت له الصبح نصيد؟ قلت شو نصيد؟ راح نرجع مكاسير. الصبح بالاربعة واحد بالثاني. اي عادل. ابد واحد مدرس طلع تعيينه باحدى المحافظات. فوصل المحافظة فقال لهم من المدرسة الفلانية وين؟ قالوا قدامك كم بيت المختار. راح مش اللي قدام، قال لهم لكم المدرسة الفلانية وين؟ قال وصلت يم بيت المختار. قال هذا المختار معروف، خلينا نسال على المختار بدون زحمة، وين بيت المختار؟ قال قدامك يم المدرسة. ايش اللي هناك؟ قال اقول لك المختار وين؟ قال ها وصلت صف المدرسة. المهم تعب بقى قاعد، طقت روحه، شاف واحد قال ها كأنك مو من المنطقة؟ قال اي والله، ومن الصبح لهسه ادور على بيت المختار. والمدرسة وماكو، بلكي تدليني. قال ما يتيهن، واحد بصف الثاني، واحد بصف الثاني. هاي ما تخلص، هاي ما تخلص. داري اكيد تصير بالمسرحيات، يعني بالشغل مالتك تصير فد مواقف يعني كاشات. يعني يصير يتفد شغلات زين ما متفق عليها. اكيد. أي. اكيد هواي مواقف، بس فشنو ما اتذكر. ما تتذكرين ولا واحدة؟ لا. الله. لا، نعمة نعمة، ما شاء الله. وقلت لكم حتفاجئكم، انا قلت لكم حتفاجئكم وتفاجئكم بطريقة غريبة. لا، افاجئكم قبل نهاية الحلقه. قبل نهاية الحلقة عندنا مفاجاة حلوة. على عرض الانباء. انت بروح حبايبي المشاهدين، عندنا قبل نهاية الحلقة مفاجاة كلش كبيرة من دالي. نروح فاصل ساب، نروح فاصل وراجعين وياكم.